والله المليح المليح يبطأ. في وقته باهي. Ça va؟ يعطيك الصحة على l'invitation. ديما مرحبا بيك، you have open invitation. والله. عندك invitation مفتوحة سا هاك عرفت الدار، وقت ما تحب تحدى تحدى اخوي. Ça va؟ ان شاء الله زين اخوي، باهي برشا تعمل فيه. باهي الركشة. هاي trust the process. قابلك في الكعبورة هي. Oui. شمبري. تمام، باهي. انا بدي نتفكر ديما كيكا كي بدينا زاد coin صغير وبدينا بيه وتلمت العباد، وكيكا تبدا الافكار الكبار تبدا من بلاصة صغيره. راه بالحق معناها فعلا انك تمن بها، معناها ذاك اللي بيه الفايدة. يا خويا ان شاء الله ديما شيخين. Empire اليوم بحذينا، جانا في اخر 10 اواخر في رمضان، في اخر 10 ايامات في رمضان. باهي باهي باهي، ركشه باهيه. احلى شبيبه، تحياتي ليكم خويا. عندكم ليلة live live خويا، خليه هكيك، خليه في المهموت، خليه في المهموت يا اخوي. شيشة ليه يا ودي؟ شيشة من بعد هذيك، توا ركشه اخوي. تحياتي احلى شبيبه، مرحبا بكم. لينوش هكا ويزيو بلا تصفيق الاولاد. شدوا تبع بعضها الولاد. شاد التصفيق وفلام، توا كان تدخل لهم فلام والله يترشقوا فلام، عندهم البوكا كل شيء خويا لهنا. Communauté كبيرة تبارك الله. شبيبة كلوشارات، ديما نقول شبيبة في كل شبيبة. القارات. ان شاء الله يعرضك واحد هكا يقول لك الشبيبة صاحبي، يعرضك يوم باي فلام craquage خويا. ولا لا. ويروح شنو امور؟ والله Ça va؟ الحمد لله خويا، لاباس، انت؟ باهي، يتعدى رمضان. باهي، رمضان ديما باهي. خفيف، ها؟ خفيف سنين. سنين رمضان خفيف حسيته حتى. خفيف الحقيقة، عمال ماشي باش يولي أخف الحقيقة توا، surtout ماشي وتبرد شوية. تبرد، هاي برد. اي ولات خفيفة، ما عادش كل. رمضان شتاء ولا رمضان صيف؟ والله كل واحد وجو الحقيقة. في رمضان صيف قاعدة ومدينة ها. تك تك يذن زاد وكل. باهي رمضان صيف. والرموقة والعباد. الناس كل تخرج تخرج. توا تبرد تك تك تسكر الدنيا، ما عنده جو اخر زاد بكري وركشة ركوشة. ركشة هاي هاي تاع العباد تعمل ركشة نتاعها. وسيما خفيف، تحس العباد زاهية. في السخانة صاحبي عارك وديما يهبطوا هكا تصوير. صايم صاحبي، tension. اي كان تاكسيستية في centre-ville تابوني. ديما ديما لا كلمات خويا، ديما تشد بعضها. احلى شبيبه، merci beaucoup. كالفلام ما يطفيهم لن تعاقبوا جماعتين ما نحلوش live ويكلو ال live الجاي. شنو هي الامور؟ والله الحمد لله، انا جينا بحذاك. خويا مرحبا بيك، مدينة كاملة ياسمينيه ترحب بيك خويا. اول مرة تجي المدينة ولا جيت قبل؟ نجي ديما، عندي اصحابي لهنا في الياسمين في المدينه. والله انا زاد الاصل الاصيل نتاعنا لهنا من برج غربيل. برج غربيل، لا. كيكلي معناها نحن لهنا ريت هذا كل بالي وانت ماشي. هاي حي بالي. هذيك كل اصلنا معناها قديم الاولى بكل عائلة فارغة كانت قبل ما يتعمل السبيطار. يا دي كانت راكري راكرك فيها المية الشيرة هذيك. هذيك الشيرة هذيك الكل، donc معناها في الحومه نحس روحي لهنا. حومين. زاد اصحابي لهنا برشا، donc نتحرك secteur ي banlieue sud، زاد قريت لهنا وسكنت لهنا، فهمت شنو؟ خويا مرحبا بيك. انا بيدي اصلي الاصيل ولد وردية، وردية وتوا مدينة خويا، زيد من عام 2000 في المدينة. اي بي secteur واحد الحقيقه، راهو تونس قد ما تحكي شو ديما تحسها secteur. قريبه لبعضها. ما تو ريتنا عند رجال ربع ساعة تلقى روحك في بلاصه. في بلاصه. في حومه، في تركينه، مش بعيد على بعضها كلي برشا، فهمت؟ هذيك هي خويا. شنو تقيمي في رمضان ولا تلعب؟ برشا انا الحقيقه، خليت اسمع معناها ضربت ياسر في تقوليش اتاري لا لا، بديت بهذوكم الحقيقه، انا بديت في فيفا 97، انا نحكي قسما بالله. انا تولدت عام 97. مش فسالك فيفا 97، كانت فما فيفا 97 تلعب في الصاله قبل ما يعملوا ال terrain، كانت فما معناتها تختار mode نتاع jeu تلعب في وسط الصاله. فوتسال. فوتسال وتعقريبه، تشوت كورة بالقوي تضرب الفوق ويخطفها سيزو. شيخ glitch glitch. اسمعني، trip اخر 97. بعد جيت l'ISS 99 و2000، l'ISS 2000 هي اللي صنعت الثورة في ال play وقتها، وبعد جات عاد ال pro. ال pro هذيك. Winning 11. Winning 11. لعبت. 2002 هذيك بالشنوة. صحيح، بالشنوة بالشنوة هذيك هي. توانسة تحكي راهو offside now yes. صحيح والله. تو في يعبدوا راهو. روبرتو كالنغمه نتاع. العباد ولا تحكي بالشنوة خويا. انا بدي الحقيقة خلطت على الفيفا 2000، لا 2002. هذيك وينينغ 11، هذيك 2002. وبعد ضربت ال Pro 6. Pro من بعد. Pro 6 ضربت وقتها زاد هذيك. فما Pro 5 في بالي و Pro 4 و Pro 3. فما، اما ال six في الجرافيك وهي اللي ضرب. ادريانو في الانتر وقتها زلاتان ورونالدينو برشلونه، هذيك كاسحه. كل يجري وهكا و R2. ال R2 وقتها خويا. ذكرها. اما من بعد الحقيقة هربت الفازه، معناها ما عادش. معناتها تو ما تقيميش برشا؟ لا والله، عندي برشا ما لعبش تراحه واحد، ما عادش. يمكن نحكي لك اللمة مع الاولاد، معناها هذيك الكل ما عادش كالعاده، خاطر الولاد الكل قاعد في بلاصه. قاعد اللي البرا. اللي الناس قصدت ربي، ما عادش كي تواتي مرة في الفير يقول لي شكون نلعب فيفا، نجيب باش نخسر نقص الضوء، الحقيقة ما فيه ما ينجمش يربح، لا. يكسر ال Play. لا، نفوك له كل شيء قصد. يا والله حويل، يا والله حويل. فما شكون سالك قداش عمرك، كان تحب تجاوب. شنو حسسني نتاع ظافر العابدين، ما جاوبش على عمر ولا. قد ايه عمرك؟ كلها تس من عام 90، انا 36 سنه. بيتها 7 سنين. Voilà، عام 90 خويا، 90s انا يعجبوني. 90s. شيخه في تونس برجوليه. خلطت شويه، خلطت شوية على الجيل التسعينات، خلطت سبع تسعينات انا. سبع تسعينات، لا لا، معانا وحدانا، ما تخممش. نحن تعدينا من الطبعة لل clavier برجوليه، بديت بالاحجار وهذوكم الكل. والله. خاطر العباد تعرف كانوا يلعبوا العباد قبل، ينقز من الصور باش يجي فك الرمل كي تبدا فما بنيه في الدار. لعبتها قدام ال collège هو. هذيك اخويا والرمل، وتعرفوا وين اصعب يبلوا الرمل. والكاس يطيش روحه من ال deuxième étage انا. تريب اخر. فما اللي من ال premier étage، فما ال deuxième étage. كي تصعب يولي gravier، شكون يهبط في الشرشور خويا. هاك عليه ما نعيشوش برشا. ليك وصلنا ولي déjà bien، معناها مخك توا. والله والله بالرسمي برشا طرايف قبل كانوا ملا لعب. العب وتريح فيفا، ليه يا ولدي؟ اختاري خلك الراجل لا live يقص. عاش يتفرجوا جملة الولاد. يا ولا حويل، يا ولا حويل خويا، والله فرحان برشا الحقيقه. انا عندنا معرفة بعضنا من قبل، اما ما كناش en contact. قابلتك في جنوب افريقيا وقتها. Sud Afrique تقابلنا. Sud Afrique. بعد في امريكا تقابلنا نحن. في امريكا تقابلنا تاك تاك. نذكرك فما تروح قعدت الفوق، تقعد في فيلادلفيا قعدت الفوق انت. اي، تروح الاخرين نتاع تشيلسي قعدنا الفوق، تروح هذاك. تقابلنا في امريكا. ما خلونيش ندخل اللوطه يا ودي وشدت بعضها. اي، ما يخلوني بتساكر بعد ما بالبلايص، ما خاطر حلبونا الكل نتلموا اللوطه. ما حبوهاش خويا، شد وشد ما يقول زيت ونطلع الفوق مش كاتبه. وكذا خويا اول، والله قسما بالله الشبيبة راهي كل، ما نعرفش est-ce que تفرجت في رياكسيونات على تيترواتك. والله نتفرج خويا وشيخت عليهم برشا، قدم يوم spontané. Normal خويا. ما وراهمش حتى خلفيه، راهو اللي يعجبني. انا صاحبي، انا راني رياكتي نقولها، رياكتي على الراب والرابوريات والغنيات راهو ما غير حتى لا arrière-pensée لا رياكتي naturel. كان وقت تفدليك باقي تفدليك، شيخنا بموزيكا، شيخنا بموزيكا. انا بيدي راني لا نعرف لا هاو هذا فيه زوز punchline وات والاخر يوفى بالو. هذا انت ليه باهي انك تمثل زاد برشا عباد يحبوا يسمعوا موزيكا après tout، عجبتني ولا ما عجبتنيش. صحيح. نحن رايي انا ذاك. صحيح، نحن كالفئه نتاع اللي نسمعوا، انا نسمع كل شيء فهمت. اما نسمع الباهي في كل شيء فهمت. لا لا، باهي، ريتهم الحاجات وريت l'impact زاده، وفهمت انه يبعثوا لي برشا العباد يقول لي surtout شوف شنو فلان عمل ولا جوبا ولا كذا. كي نتفرج نفهم انه العبد ما عندوش arrière-pensée عليها، spontané و fraîche خرجت. فهمت خويا، بالرسمي حتى كان فما واحدين تغشوا راني نفدلك ما غير. اما تعرف عليه réaction باهيه زاده راهو quelque sorte، خاطر فما عباد كي تسمع ما عنديش راي، يقعد يستنى في شكون باش يبارتاجي مع الراي هذاك. كي بوبا قال علاش يولي يمشي فرد ثنية. صحيح، donc راي هذيك راي influençable مش normal. Donc بعديك فهموا اليوم نجموا ناخذوا rappeur X مش معروف ونوليو ندزوا معاه وهو خايب وندزوا معاه ونجموا نحطموا عبد اخر. اي، ونجموا يجيو الاغنية نتاع راب يسيبوا الباهي فيها الكل ويركزوا في الخايب ويشد، فهمت؟ Donc هكا عليه انا مرتح مخي من الحكاية هذوما، رياكتي هكاكا معناها ما ساعات نركز في لقطة في الكليب، ساعات نركز في ليه ما دام لقات نجاح، والعباد ذكية باش نبداو متفاهمين جوبر، والعباد تعرف يحسوا انه العبد هذاك بالحق ولا متصنع ولا يفرقوا. يعرفوا العباد، donc يتفرجوا يحس روحه انه هو كيفك انت، خاطر كل واحد يعمل في réaction في داره. بالطبيعه، في القهوه، في الحومه. ريتهم الناس يقولوا ملا جو ملا فازة ويرجعوا، donc يولي. نحن في الخزنة هذا نتاع الضوء اللي تعديت عليه يركشوا ولاد الحومه في الليل يحلوا يسمعوا par exemple اغنية. اغنية Empire هبطها جي حط وكفتي منطقة ستة ملمومين. وتشوفها ملمومه. اوه يرجع درا شنو ولا لا، يبداو يتكتكوا يحلوا معناها، فهمت؟ معناها الانترنت راهو من المنطلق هذا رانا حلت برشا بيبان، برشا عباد وبرشا حاجات، العباد تعرف تستغلها زاد، هذاك اللي بيه الفايدة. باهي يا خويا، باهي يا خويا. شد العباد فيش يحكيو، باش نجي نقراهم انا توا خويا. مرحبا بكم خويا الناس الكل. فماش جديد اللو؟ فماش جديد؟ قوبي ماشي لتريح غدوه. هاي خلينا نحكيو مع جديد كل شيء. track الجاي وقتاه؟ قربة قربة ذا كاتب. فماش جديد؟ سمعنا حاجة. برشا commentaire ات. فما جديد Empire؟ حط المايك في الوسط. خويا المايك. كم تسمعوا فيا الاولاد؟ ايه لا يسمعوا. لا لا، جاهم به نتصور. فهمتني؟ وينو العفيف خالك؟ فما شكون قال؟ العفيف bien sûr خويا، العفيف لازم تجيبه وحده. يجي، مرحبا بيه. العفيف لازم. عنده هذاك، عنده vision اخرى، ريق اخر. نتصور انت وعفيف انا وتمشي مش normal، حاجة اخرى جملة عفيف. لا في سلعه يعرفني ساعات، عنده poste وات وريق. لا bien sûr، لا حاجة اخرى. يعرضوني يعرضوني، فهمتني؟ برشا عباد تكتب خويا، قول له يعمل freestyle تو. ولا لا. اسمع ليه كيك راه. فماش. كيما نبدا حال live، فما عباد تدخل يقول لي العب Free Fire تو، هكاك يدخل. بالله لا، في العباد هذه اللي نحب نحكيها العباد مهمة ياسر، بالله العباد اللي تكتب Empire راي EMP1RE Empire امبرا ودرا شنو، الولاد كي تحب artiste مانيش انا. لا بالحق، كي تحب artiste تركز فيها، خاطر راها برشا ساعات في تيك توك ولا في بلايص العبد في باله يقراها طول، يقولوا في باله كيك اسم ال artiste Empire Empire الامبراطوري، واضح وصل؟ هكا تفسير باش العباد من بعد تبعثها على بعضها. انت جيتك في Empire، انا خويا عيطوا لي بوبا على قبه على ردوني جازوزه من بعد خويا، فهمت؟ ليه انت جيتك في واحد وهي يقلبوا الواحد بال E تولي Empire، هذه مش Empire، جون بيير حاجة، اما Empire واضح Empire. مؤاخذة شعيتولي ولا بوغا. ولا ولا يعرفني واحد قال لي انت بوغا، قال لي ولدي تبع فيك، قال لي، قلت له انا ما يسالش انا قبلتها. بالله على ذكر هذا، واحد انا مرة خويا في الدور في الحومه ناس السبخه، حد رجل كبير قاعد يغزر لي، يغزر يغزر، قال لي سامحني، قلت له تفضل، قال لي انت بالحسن؟ انا بالحسن. قلت له انا. قال لي يا صاحبي وجهك ديما في التلفزه، شنو اللي بيها؟ قلت هذا. قال لي وليدي راهو نقول له ما تسمعوش، كل اللي يسمع هذا. يحطوا يوتيوب. قال لي راه تفرج مع لطفي العبدلي وهادي واكس ويحطوا الوعده، قال لي والله يعطيك الصحه، وقالوا لي هاو تبدلنا في افكارنا ورينا رجل كبير. يا اخي شو عملنا؟ تصورت انا ورجل كبير. يلا. عملنا تصويره كان شو بها وليدي. والله يا حلو. والله مزيان عجبتني. نحكي لك انه فما عباد لاهية بولادها. اي ليه اللي يوريك توا l'influence وليت في التلفزة اليوتيوب ولا في التلفزة، معناتها ريت تلفزه smart ما عادش حل نيلسات ولا حط لنا يوتيوب، حط لنا réaction فلان، حط لنا titre فلان، حط لنا live فلان، وليت العباد تركش في على الانترنت. ماشية وتموت راهو التلفزة. ماتت يا ودي ماتت، مش هي ماشية وتموت، هما عاملينها باش ما يخليوهاش تموت. صحيت، معناها حتى ريت نهار اخر تو كي نحكيو على مسلسلات ولا افلام ولا ذيك الكل. هار هو احلى بالحف فخر تونس خالد. احلى هارور، merci beaucoup يا هارور، عايش خويا الغالي. شنو هي الفازة هذايا؟ هذايا كي واحد يبعث 100 دينار بقشيش، ماك تعرف بقشيش. اي بقشيش. بقشيش بعث هارور 100 دينار بقشيش. اوه يا الاولاد من هنا لاخر ال live نحب نشوف الجو. شنو 100 دينار؟ والله تحشم جاي فل ما فيش. يا ودي نحن عندنا البوكا، عندنا البوكا رولي يا ماما رولي. نحب راه نشوف الربوخ. فارس بغداد عندنا. فارس بغداد والله عندنا عامل الوحدين نتاع السابق. اي هكا وخويا خويا احلى هارور. هارور هذا في قطر. مرحبا بك خويا وتشرفنا بك. هارور في قطر. ان شاء الله نطلعوا عليكم في قطر خويا، رابخه شوية هي توا. غاية معناها البلاصة الوحيدة اللي مشينا لهاش خاطر. مشيتش قطر؟ لا توا عملنا live ويت presque في برشا بلايص في العالم، juste غاديكا مازلنا الخليج ما مشيناش دبي ولا قطر ولا مازلنا ما عملناش حاجة، ونتصور فما community توانسة كبار. فما برشا، فما 50,000 تونسي ولا والله يطلبونا برشا. يا بابا لا لا خويا والله الاولاد بيديكم برا بابا قدام كل داري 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 بوكا. وين الكاسكلير يا داري؟ شو الكاسكلير؟ ترومبيتا دور داري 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 احلى هارون. ليه هالشدة اليوم متصور هذا هو الجو خويا يا ولا حويل. يعطيهم الصحة الاولاد خويا الشدة. ميرسي هارون يا grande. شنو جيت شنو نقول لك؟ برشا خويا يسالوا على جديد بعد رمضان. ان شاء الله ربي يسهل. هو كيما annoncيت انا العباد قوبه، قلنا فما البوم، mais عندنا استراتيجية اخرى الحقيقة في تهبيط الالبوم. مش يكون صبه واحده، مش يكون مقسم، كل track عنده وقته وال timing نتاعو وحكايته والويش هابط وهذاك الكل. donc الالبوم بدا ب Trading عملناه في افريل، ان شاء الله نتصور يوفا ماركة في وسط الصيف هذايا. مش نبداو توا مارس افريل، كل فما timeline معين. واضحه، فما استراتيجية واضحه، كل track وقتاش باش يهبط، donc باش يبدا العباد في بالها. رولي هذه في الخفة إيه. ميرسي يا حمزة مدريد، يا على حموس. هشام وباب سويقه تو. سعيد هاك. بابا عليه خويا. هو حله. في رمضان برشا ريتو هشام سليم برشا في رمضان عملوا كسهريات رمضانيه. يتحرك بهيلو يتحرك. نحكي لك راهو سبحان الله، ساعات الاخذ بالاسباب، راهو كيفاش مشيت هشام انا من العباد الباهيه، والاسم نتاعو نحكي لك حتى كان تخبى شويه، جات فازة عاودت رجعت اغنية ميته عندها قداش. فهمش، حبيت نحكي لك انه فما عباد تخدم على موزيكا جوبا. ما تمشيش في ورشه. صحيت، فما عباد بعد ما ماتت راه ضربت موزيكا، وفما عباد في اخر carrièreها. نحكيو على رشيد طه الله يرحمه، ضربت له يا رايح وين مسافر اغنية بركه، وهو عنده carrière كبيرة نتاع موزيكا. راه برشا عباد، حتى من بيبي كينغ وقتاش يضربوا هذوك. برشا برشا. تلقى غنية. ولا فما كالفازات تجي غنيتك في لقطة في مسلسل ولا فاز ولا كالترندات تاع تيك توك. هيك الاغنية هذيك الكويتية كم تاع اي لا عرفتها، حلوة. رقصة الدرشني ليه ما عرفتي؟ والله. مش مشكلة منك، مشكلة في انا ما عرفتش. لا لا. بالله الولد اغنية كويتية حسيت، خليني نحكي لك قصتها. قالتها بالغلط بالخايب ياسر. فما اغنية كويتية نتاع كويتي، هبط الاغنية على روحها كي سمعت شوية في الخليج عادي. كويتي. يعملوا فيلم هندي، يحطوا الاغنية هذيك في شطحة في الفيلم الهندي، تطلع الاغنية تضرب للسماء، تضرب للسماء قسما بالله. ذكرني فكا ورني ورني، انا ذاك الشيخ سليمان وش اسمه، ورني ورني وش دينك دير قدين، الاغنية نتاعو. فاصلة اسمها فاصله، عرفتها؟ فاصله. ياك اللحن باز عرضك باز. هي نتصور. هاي. يا كسر الدنيا. احلى هارون يا جراند، احلى هارون، ميرسي يا رير، ان شاء الله زينة، ان شاء الله زينة. هاي تسمع الدغنة. هاي هذه هي ضرب. هي rythme نتاع صدى خليجي واضح نتاع. هذيك المقطع ضرب خويا كسر الدنيا، سبوتيفاي، ديزر، ابل، دراشكون. هذا اش حبينا نحكي. donc المهم انا حتى كان نحكيو تو للعباد اللي تعمل موزيكا جوبا والصغار، مشكلة كبيرة ساعات نقابل العباد في استوديو يقول لي بالحق زعما تضرب لي الاغنية الاولى، قل والله نصلي على النبي. طبعا. حل يديك يا ودي، حل يديك. قال لك وقتي القروان يا بلحق. شاء ربي يسهل في الصيف هاي ما شاء الله على احلى حبا وا اسامي يا لطيف. حمزة ويفيو قال لك هكذا. حمزة حمزة وا ميرسي يا جراندي. هاي كملنا فاست. donc العبيد الصغار يجي من الاغنية الاولى يحب يضرب بها. يقول لك زعما نضرب طول على خاطر يحب يحرق المرحلة ويقلق. يقول له تو انت كنت تضرب طول وانت عمرك 18 و20 سنة، انت لا تعرف تحكي في التلفزة، لا تعرف كيفاش باش تجيري carrièreك، لا تجيك فلوس، لا تعرف تتصرف بهم، لا تعرف تخطط لقدام. خذ وقتك، خذ وقتك وابني expérience، وكي تغني نهار اخر عندنا على شنو نجموا نحكيو ونبداو فاهمين الحكاية نتاعك انت، وعندك carrière تنجم تحكي عليها. donc هذا هو بالله على ذكر هذا حبيت نحكيو على اليوم نخدموا في استوديو انا وعفيف جديد، هو في بحذا منجي سليم في سكره. donc برشا عباد يقولوا لنا وين تسجلوا وين كذا، خاطر ساعات نعمل accompagnement لل artisteات الصغار يجيو بحذانا ننصحهم يحبوا، donc يجموا يكونتاكتيو عفيف. نحن الاستوديو نتاعنا جديد ولا موجود في منجي سليم في سكره، يجموا كونتاكتيو عفيف على انستغرام، voilà يلقاو numéro يبدا موجود على انستغرام ولا ميسنجر. studio professionnel، معناها نحكيو cadre pro باش يجم حتى العبد يحس روحه عمل essor هكا، عمل قفزه نوعية في التسجيل، كل شيء pro. voilà يجي يلقانا غاديكا نجموا نعملوا تونكادريوه بالضبط، خاطر العبد الصغير تنجم تربحه في 10 سنين expérience، صحيح، في 5 سنين. خاطر يجي لا يعرف روحه ال timbre نتاعو، لا شنو باش يغني، لا شنو باش يجرب. ممكن عنده des défauts مش شالق بيهم، انت تتحل بينهم. ينجم يقعد برشا وقت هو يجرب في حاجته ويقلق وما يعرفش وين يمشي. donc باهي خاطر ريت ال hip hop بصفة عامة كله knowledge، مهم انك الحاجات اللي تعرفها. مبقج تكون. وخويا partage about love، peace، having fun وال partage. خويا لازمنا انا نعرف حاجة نضوي بها groupe. بالطبيعه. قبل كان تعرف شنو الشيخ نتاعنا كي نقابلوا مع العباد، نحكي لك 2010 و8، كي نتقابلوا مع العباد: اسمع، ال artiste هذايا فلان من والاخر ديجي، لازمك تلوج حتى كان القش. كان نحكيو على القش زاد بس بس قش بالله من مرنيك. يسلم عليك وقال لك برسمك طلع عليه، وصلتك السلام خويا. دلول على الاخر. علاش حكيت حتى على الفريب؟ راهو الفريب راهو culture في تونس زاد وفي ال monde arabe. هكا والاخر جاب بالا درا شنيا. surtout ال Carhartt اللي يحكيو على الماركة ويحكيو على ذاك الكل. donc نحن كنا نمشيو للفريب والعباد تلوج في الفريب، مش حكاية راهو ممكن تاع budget، اما فما باش تخرج stylé، باش تخرج انت ك artiste ما تشبهش الاخر. مش نمشيو كلنا فرد بوتيك ونخرجوا ال artiste الكل نشبهوا لبعضنا. هذاك خارج بقش وهذاك عامل زادها فاز. وهذاك عامل look جديد وعامل فاز. على خاطر ريت street knowledge راهو كيف كيف و streetwear عنده impact في ال hip hop زاد ك culture كامله، فهمت شنو؟ فما des éléments كبار زاد في ال hip hop مهم معناها. مريقل خويا، هكا عندكم عفيف يا حاج، اي واحد يحب يسجل، قاعد يسجل، يحب يطور، عنده عفيف يكلمه، يلقاوك زاد انت غاديك ينجموا، فهمت؟ لا، العفيف زاد علاش نحكي لك، انه يوسع باله مع العباد ويعرف يربحوا وقت، يقولوا سجل هذيك وزيد جرب. ليه وشيخ على الخدمة نتاعو. نحكيو عفيف راهو من les hommes de l'ombre نتاع Empire، وقداش من سنة تو تقريبا، بدينا 2010 نعرفوا بعضنا، 16 سنه. وقتاش اول titre lancé؟ 2010 سجلت مع عفيف. مع عفيف 2010. قبله هو bon بعام وعامين، بدينا 2008 تقريبا هكاك نحن بدينا، اما اول contact انا وعفيف 2010 اليومنا ذا. ما شاء الله. donc 10. donc ال parcours كل مع بعضنا ورا نجاحاتنا الكل في ال live، فهمت شنو؟ الو بالله. ميغالو هذا خاطي تبع بيع وهبله. يا سي قابلته في امريكا، ميغالو حاجة اخرى. ليه؟ حاجة أخرى. حاجة اخرى، ميغالو مهبول ميغو. merci beaucoup يا جوجو يا grande. ليه مهبول ميغالو هبلة يا لطيف خويا. قديش يتفرجوا تو من واحد؟ 400. ما شاء الله، مرحبا. 400. بيهم. خويا. مرحبا. لازم نوصلوا 5000 توا الولاد. ما هو تو اسمع، عندنا مشكلة تو، الريال تلعب. توا؟ هاي الريال تلعب وليه عندنا flash score في ال live، الريال زاد الثالث، يبداو يحكيو. ماركا هذيك تحليل معناها، عندنا استوديو ليه تحليل. عندنا عبيد تو يبدا حاطك على شيره وحاط الريال، فما شكون في قهوة يبدا راكش تليفون وقدامه الريال، فهمت؟ اي culture كاملة ولات جوبا نتاع انه العباد communauté تخمم مع بعضها نفس وتنجم تحكي الحكاية. وت partager. انت كان فما خطه للعباد وذاك الكل باهي الحقيقه. partagez خويا، هاك ثالث للريال يكتبوا. Empire، كيف بديت الراب خالك؟ كيفاش بديت الراب؟ سؤال عميق هذا. والله نحن الحقيقة تقريبا مغروم من الراب، بالراب مني صغير. بدا خويا الاكبر مني زاد مروان كيف كيف، ولد عمتي صافي. نحن كنا Empire بالاسم تاع فاميليا، باش نبداو متفاهمين، نحن كنا بدينا فاميليا باش نبداو نرابيو، اما نحن كنا سميعه نتاع راب بطريقة رهيبه. شيخين تكونسوميو راب. معناها نحكي لك من 96 عمري صغير واحد، فما وقت العباد تفكر زيك XXL وكل فيفا وذاك الكل وعندي ولد خالتي يجي من برا جاب لنا CD NTM Le Clash ولايام وذاك الكل، نحطوا وقتها السي دي ونسمعوه، نحكي لك 100 مره. مش صحايب. بالحق ما عندكش انترنت. هاو باش نفسرلك زاد حاجة مهم، تو ريت لي تسمع 30 secondes تنجم تبدل غناية اخرى، نحن في الوقت هذاك ما عندكش باش تبدل. ما عندك، هذاك تقعد تعاود فيه. تحفظوا تعاودوا شكون مين يحفظ يخز. الاخر. donc بدينا بشوية بشوية نسمعوا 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 حتى تقريبا 2006 2007 بديت الولاد هاي نجربوا نكتبوا، هاي نعملوا لما هاي بديتوا كذا. تكتبوا. خلينا نكتبوا حاجه، وال groupe كانوا كل الا انا، راه ما كنتش موجود معاهم راني انا، خاطر انا كنت اصغر منهم زاد. اصغر واحد. الاولاد كانوا اكبر مني معناها الكل، يقعدوا يسمعوا. حضرت معاهم مرة في جلسه، معناها ما نقراش انا وقت حضرت معاهم ياك، وقالوا باش نكتبوا هاي موزيكا وباش نكتبوا، قلت لهم خليني نكتب معاك. قلت انا يا ايش تكتب انت؟ علاش تكتب ياك؟ وكتبت وقتها، ومعنا ايمان زاد، نسلم عليه، ايمان زاد من العباد اللي عاونتنا باش فهمنا structure نتاع راب كيفاش تكتب مهم، معناها ال beat قداش فيها من temps وال barre وال refrain كيفاش قراكم. بالضبط. الحقيقة كان سابقنا هو من المروج، امان تو يعيش في امريكا، جاء فهمنا، ربحنا برشا وقت، فهمنا كيفاش راب، مش حكاية انك تكتب على موزيكا كهو. ال temps، les rimes A B، معناها برشا حاجات تكنيك. وليت شنو هي هو علم كامل. قلت هذه شنو الفازه؟ في بالي بشيء، كنت نتبع في رابوريت كيما Ice Cube و Nas و X، نغني معهم now it's about to feed T، اصلا يقول T على خاطر لازم بعدها P. وقتها بديت نفهم عليه ال rime هذيك و composé وراكي معلش حاسيلو monde اخر. انا بدي خلينا اكتشفتها وانت تحكي. donc نحكي لك راهو كيما تسمع انت تو نرابي، نغني خبزه، نغلي حليلي، غرامي، حقيقة نوري تي تا تي تا تا تي، هذاك الكل راهو هكاك يبدا يتخدم à deux temps ولا à quatre ولا phonétique. زاد راهو حتى في علم النطق في l'anglais تقرا ال phonétique، l'intonation، كيفاش ننطقوا نحن. اي، النطق. مخرتل ويبردل ويكرتل ويسرتل ويفرتل ويكرتل. القراب لبعضهم. القراب كيفاش تولي ولا كيفاش ي rime تشبه الوحده، ما مش نفس النطق، فهمت؟ monde اخر. بشوية بشوية ك rappeur تعمل bagage، تولي عندك bibliothèque كاملة نتاع كلمات في مخك، تعرفها كي باش تسمع انت هذاك كيفاش باش تخدم، وهذه مع شنو الكلمه، وهذيك وهذه باهيه وهذه استعملتها. المعنى قوي، كيفاش تخرجها مريميا بالمعنى. voilà، مهم. تنجم خاطر تقول اي كلام ورا بعضه. تنجم هي حتى في الحومه فما يعني يقول لك اي. انت تنجم تقول douche، couche، فنكوش. فهمت؟ اما تقولها عندها معنى ورزينه و à deux sens. قوية كي تحطها صحيت ولا بال métaphore ساعات. هذاك المهم. هذاك اللي يهبلني. يحب لها وقت. اسمع، راهو المخ muscle زاد جوبا، قد ما تخدم يخدم كيما عبد يمسكل يتريني. تريني. مخك زاد يولي فيه كيما synergie، à force انك تسمع حاجات وتحاول تكتبهم وتفسخ وتعاود، يولي يفهم هو كيفاش يتعامل. مش سهله الحقيقه. donc هذا كيفاش بدينا. بديت مع الاولاد، كتبت هكا، سمعتهم، تيجي تسمعنا، قلت لهم خلينا نسمعكم انا تو، سمع، مش normal والله، صح، باهي. عنده ينقش. معناها في الوقت هذاك تسمى تضحك عندي انا، اما في ال ton صحيحه ومنظمة وعرفت شنو نكتب و structure بالكدا donc، وانطلقنا. شدت من وقت. انطلقنا خويا بشوية بشويه، رحله quand même معناها. لعب شيخ عليهم البدايات. داخلين presque عامين اخرين نعملوا 20 سنه، راهو مش بضحكوا لعب. ما شاء الله، الوقت يجري يا. معناها parcours طويل. كي نقعد انا والولاد نفكروا حاجات 2011 و10 وجدرنا، وكانت عندنا فرحه كبيرة ندبروا ميكرو باش نسجلوا بيه ميكرو، راه نحكي لك événement باش ندبروا ميكرو نسجلوا. اللي يدبر ميكرو معناها كاينه. خويا وقتها 2009 باش ندبروا ميكرو، نقرا عامة الباك انا، ما نصدقش خويا، كمل études، نهار الجمعة باش نسجلوا، يا ودي événement كبير، وقاعدين وباش نسجلوا ليلة كاملة تسهريه. وتسمع في صوتك بحذاك الميكرو. تسمع في صوتك اول مرة معناها حاجة اخرى، مش كيما توا العبيد. الحقيقة génération تاع توا لقاتها سهلة ما بين قوسين. حاضره حاضره. حاضره. اليوم تو يجي يسمع راهو عامين رابوريت، يلقى روحه يجي يرابي بالتونسي. نحن في الوقت هذاك ما تنجمش ترابي بالتونسي. اللي سابقينا plus ou moins بلتي، مستا وكذا، هذا عنده هكا style نتاعو شويه، مصطفى، الاولاد. اما نحن باش تجيب style جديد صعيبة راهو. اهم حاجة عند ال rappeur انه يطلع يعمل style جديد. ومتاعو. تو ريت انت ترابي لي مثال بال anglais ولا ترابي تشبه rappeur تونسي معروف. نفس النغمه. برجولية ما تزيدني شيء الحقيقه. يعطيك الصحه، ما تزيدني شيء، سهلة الفازة. خاطر وذني سمعتها قبل. شكون اللي يجيب فاستو هذيك؟ هي كيما نحن عبد كوارجي عنده فاستو خويا. رونالدينو صنع حكايه، رونالدو خلق حكايه. ال virgule. هذيك غارينشا في الوقت هذاك، بيلي شنو عمل، كل عبد، زيدان، روليت وهذوكم الكل، بانينكال تو نحكيو عليها. بانينكا، سامي بانينكا. شكون عبد صنع حاجه، معناها domaine ك يا تصنع فيه حاجة و impact يا لي. هذاك علاش اليوم عملنا نتصور impact على رابوريت الصغار والعباد اللي طالعه واللي influencé بيك واللي يحب يعمل حاجات. والله باهية باهية، انا شخت عليها الفازة هذي، surtout الفازة معناتها انه زاد كي تقرب العباد اكثر، خاطر توا انتم رابوريت تهبطوا اغنية على اليوتيوب. فهمت؟ اما اللي يسمعكم يحس روحه بعيد. يسمع يتفرج مش كيما يحضر لك sur scène، مش كيما اخرى يعني. فهمت؟ donc عندك الاسئلة غادي. باهي، نجاوب باش نجيهم. Donc مهمة surtout فاس ال live مهمه، انا بعد باش نحكيو زاد على les dates اللي جايين. ال live راه expérience اخرى. علاش نقول ما بين قوسين الثورة والكورونا هلكت شوية ال volet culturel في تونس، على خاطر قبل العباد كانت تمشي للسينما والمسرح وكانت تحضر اللايفوات، وقبل كان فما rébellion يصير في ال Beaux-Arts، وكانوا فما كونسيرات في العاشوريه وبير الحجار وال centre-ville. 2008 و9 كان فما mouvement كوميتا كاملة. كبير، والارتيستوات يعرفوا الفانات والناس كل صحاب مع بعضها. من بعديك كي صارت الثورة صار mouvement اخر، ما العباد ولات تخاف، ما عادش تسهر في الليل. L'avenue سكر 7 6 نتاع العشيه، ما عادش. الكورونا ولات الناس تخاف من بعضها زادها توا. Donc انا j'invite العباد انه يحضروا الحقيقة لل live، على خاطر وليت موسيقي تسمعها في ال casque نوع، تعيش معها نوع. Sur scène. و l'interaction في ال live راهو نقابلوا بعضنا ونشيخ مع العباد. راهي يبدا قدامك تغزل. شيخ اخرى اخويا، وال son وال basse تدخل في وسطك لهنا، تروح صاحبي تعمل، يقول لي انا اللي يجيو مثال. ادرينالين. يعمل ساعتين، قال لي نحي خمجه نتاع عام كامل، فهمت؟ تتفرهد تتفرهد. يشيخوا معناها. انا الحقيقة عمري ما حضرت صاحبي. خويا je t'invite خويا لل live. والله عمري ما حضرت. هو عندنا live وات ان شاء الله جايين، ماذا بيك العباد تقيدوهم شده في بالهم. هاي نجي، انا نحب نجي. اول date عندنا ان شاء الله في بلتازار في ال centre-ville le 27 مارس. بلتازار centre-ville. Voilà، centre-ville، شارع باريس، يعرفوا العباد وين معناها. باش يكونوا غاديكا معناها موجودين، تنخليو ال lien زاد كيف كيف. نشوف ال lien. Voilà، ال lien تاع 27 مارس. 27 مارس بالضبط. معناها نهار الجمعة يجي. نهار الجمعه، العيد نقولوا، بعد جمعه من العيد. بعد جمعه من العيد باش يكونوا معنا الفا، باش يكونوا معنا النكه. والله النكه كورت معاه، كور انت. يا حسرة يا خويا. برجولي من غير ما تقول لي كنت axial. يا ودي ززار، اسمعوا، كي نقلق نطلع avant-centre لازمني نماركي. صحيح. نغور لازمنا اخويا، عرفت كي رامو شد زوز défenseurs. صحيح، station. 100 كيلو برا دزو. دزين. اي، كنا نكملوا التكملة نتاع ضحك. والله كورت معاه النكه dernièrement، معاكم النكه والفا. النكه والفا وبيا. بيا. Voilà، هذوما باش يكونوا معانا. Donc كيما قلنا نهار الجمعة le 27 في بلتازار. فما تساكر بالله يحط لهم ال lien، ترى العباد تنجم تقص من توا قبل ما يتبدل اسوامهم هذاك الكل. ننفيتيهم على خاطر لمه كبيره، جوبا باش يكون حاضر معانا. نجي والله نجي. وباش يعمل stream live غاديك. نعم، ولا جو. باش نعملوا لمه كبيرة الحقيقه. حطوا لنا épinglé lien هذاك، حطوا ليه تحكي بالرسمي، والله نجي. نعملوا لمه كبيره، épinglé باش يبدا العباد. هاك c'est bon. طيب القهوة خويا. قصان هاكا قصوا من توا live، هاي live شلانسي live من غادي. وعلاش انا نحب نقول العباد يجي؟ وعلى خاطر جوبا معناها كي يتقابل العباد في ال live، كيفاش مع الارتيستوات والمعاملة وال scène والضوء. شبيبة شبيبه. شيخه اخرى. قداش تقعد هكاك؟ نتصور minimum 3 4 سوايع، شيخه كبيرة معناها، نتصور مش تقلق العباد. معناها انا ننفيتيهم انهم يجيو يحضروا العباد. فما early bird. هذا وفي الاولانيين خويا. Déjà معناتها وفي العباد بدات تقص وساي. First release هذا توا actif، هذاك يقصوا توا الاولاد. وفما second، الكل فرد بلايص هما ولا؟ ولا اي، كل ما ريت مثال يكملوا ذا first release تتوفى الايامات الجايات ولا second release. معناتها كل ما يقرب الحلوة اللقطه. خويا لازمك تقص بكري باش انت واللي غاب غاب. Voilà، هذه ال date الاولانية 27 ان شاء الله. بعد عندنا date اخرى le 3 في نيو في سوسه. Donc العباد صحابنا في سوسه خويا، نعرف ان سوسة ديما يسمعوا برشا، في communauté hip-hop كبيرة برشا الحقيقة في سوسة معناها. باش نكونوا نمشي معاكم. مرحبا بك خويا، مرحبا خويا، le 3 في سوسه. نمشي والله، في بالك عندي 7 سنين ممكن ولا قديه. ما مشيتش. وانا كل عام نقول باش نطلع لسوسه يا ودي bro الشبيبة اللي نوريك قدام واحد من سوسة وصفاقس. ما شاء الله. نحن نهار الجمعة le 3 نمشيو لسوسه في تو، نخليهم الناس تاع تساكر كان عباد موجودين ويجموا يقصوا زاد sur place. Donc voilà، هذا على ايجا في application. على ايجا. باري حس كيكو قال، يقول له حكينا على concert فما في باريس زاد. عملنا باري، عملناه، ما توا prochainement مش في باريس توا. ال date اللي بعد، خلينا نكملوا الداتات اللي عندنا باش العباد الكل يبداو. في تونس، اعطينا اللي في تونس. بعد en principe عندنا le 10 في عينا في قمرت. Le 10 هذا كيف كيف تنحطوا اليوم تاع تسكر bientôt باش يبدا يهبط ونكملوا ذا الكل. اصحابنا في تونس لازمهم يحضروا. ومن بعد le 24 خويا في برلين، باش نرجعوا للعباد في برلين، عملنا live في برلين. عندنا شبيب. الحقيقة نحب نسلم زاد على الاولاد الحقيقه، نونو الاولاد والمارفل برودكشن زاد اللي فرحوا بينا برشا وكانوا professionnels على الاخر. برلين. طلعنا في موديوس في برلين في ديسمبر اللي فات، جات العباد بالكدا وناس ديبلاسيت من هامبورغ، من كولن، من فرانكفورت. وبرشا توانسه. وعملنا after party وكان concert الحقيقة تاريخي عندي انا. قابلت العباد اللي فما عباد حراقه surtout ما ينجموش. ما ينجمش يروح. الغربة جماعه. كي قابلك غاديك كانت لما كبيره، ingénieur ات، طب، حراقه، الناس كل مع بعضها، لما كبيره، شيخه شيخه كبيرة خويا. تنوريك شوية من ال live، كان كاسح خويا على الاخر. والله صح عليكم خويا. Donc ال live جاي le 24 افريل باش يكون مع حس. هما اللي باش يكونوا معاهم في بلتازار، كنا معاهم في باريس ومع دار جميلة en collab باش نعملوه في برلين خويا. كيف كيف كان عندنا lien زاد نتاع تساكر تنحطوه على ايجا هما الكل؟ لا، هذوما يظل لي على ولا لحظة بركة باش نحط لك. برلين. عندنا lien زاد كيف كيف نتاع تساكر، نحب نبعثه لك هاو كذا. كيف كيف ماذا بينا، اما انا ماذا بيا كان جوبا راك باش تجي، نحب نربح العباد على خاطرك انت الحقيقه. خويا يرحم والديك صح. بالرسمي نحب كي العباد. تفرح بالشبيبه كانك فرحت بيا صح. نحب voilà. انت invitيتني توا ال centre. عندك بلتازار، صحيت، voilà هذيك، صحيت عندك هذيك. يرحم والديك. برلين ليه؟ ها قريجمي. برلين نحكي لك على البلد، انا عليك انت. يا ودي انا نحب نموت بالبرد، امنيتي من اللي انا صغير، انا امنيتي يضربني واحد الماني في برلين ناكل تريح. لا لا لا، نعملوا خويا مشاكل ما عندناش. برلين الحقيقة à voir. ليه باش تحرك معنا برلين؟ باسبورك عندك؟ عندي. التذكرة الاخيرة تفكرها؟ التذكرة نتاع حنبعل. صعبه، ليه؟ دي كانت مع في تونس 7. مش تاع حنبعل، اي التذكرة الاخيرة كان يدير زوز. كان يفكوا passeport تبدا مركبه. زعما اي ويخلط يتعاركوا في المطار وخلط قبلك وواحد وفهمت شنو. خلي باب محلول، التذكرة الاخيرة خويا نجيبوا لك billet نتاعك، passeport ك حاضر. ليه كان نطلع لبرلين معاكم، والله الشبيبة يهدوا لكم هده. شوف فما عباد في برلين غادي. شوف فما عباد في برلين. يا دي عندي secteurات لهنا توا كيكو secteur برلين. توا ذي كيكو اللي بعث لك من باريس، قال لي، قال لك حكينا على حس باريس، يحبك تعاودوهم apparemment. شكون من برلين ميونخ لهنا؟ برشا عندي. وعنا واقرا باشا Deutschland، ها انا في برلين اجا برك. اجا برك. فرانكفورت هذا. يجي فرانكفورت قضية 3 سوايع. فرانكفورت شكون secteur؟ برلين انا زيجي. هكا هاو جايين الرجل زيجي. دارمشتاد ولا فرانكفورت، انا في منشن. هذوما تو تكلموا جماعة المان. العباد راهو هامبورغ جاو، راهو العباد و déplacéو، معني مش بعيدة من غادي TGV تك تك. ماكش فيها انت البيعة كان والله بالحق مانيش فاهم. بلي فما application هذايا، معناها ماذا بينا كان نعطيو العباد تساكر نربحوهم، معناها من هنا حتى كشي. شنو هي l'application؟ فما application باش نبعثها لك لهنا. ابعثها. فما هذوما تو تساكر اللي ربحهم تاع تونس. صحيت، voilà. ها فما زيد على تسكرتي apparemment. فما ذا زاد ال lien هذا نتاع برلين، هذا اللي باش كيف كيف épinglé زاد نتاع برلين هذا. ليه باش تربخ البيع؟ هذا نتصور خليها تشد. تحبش نحضر كوبليه نغني؟ هذا دار جميل هذا. صحيت، هذا هو هما. هذا برلين. برلين باش يكون امباير والفا وجولترا معانا ويوستاز وسحر، هذوما يظل collectif من بلاصة اخرى، هما هذوما باش يكونوا معانا. لما جماعة من فلسطين زاد باش يكونوا موجودين. ما جو وقتها برلين خويا؟ en principe le 24 افريل ان شاء الله، هذيك ال date نتاعنا غادي. هذا برلين، حطوهم لنا برلين و épinglينا نقول له خويا. نستناو فيك. قال 3-1 يكتبوا Flashscore. برشلونة يا امباير، راك حليت على روحك ببلي. هاي انا من مدريد، برشلونة يا امباير. هي ما تعرف شنو زاد، خلينا نحكي للعباد المشكلة شنو اللي مازلت ما نعرفهاش، انه ال communauté غاديك تكون موجودة كبيرة ولا. تو مشيت لبرشلونه، انا عديت ايامات مع الاولاد. ما نعرفوش communauté est-ce que كبيره، العباد تجي nombre قداش، فهمت؟ لازم تعرف بعدين تو كي تطلع باريس، تونس كانك باريس باب تزيره في الحومه، مارسي فيها communauté، ميلانو، روما، برلين، برشلونة ومدريد واحد نتصور مش برشا توانسه، مش بك الصفة بك ال nombre هذاك. هاو قال لك موجودين. بروكسل يا امباير. بروكسل، oui، بروكسل باش نجيو ان شاء الله، peut-être بروكسل. باش نجيو ان شاء الله بروكسل، ان شاء الله باش نجيو. وميلانو زاد قاعدين نحضر لكم في فازا في ميلانو. نحضروا لكم قاعدين في فازا في ميلانو خويا، وقوبه معنا و passeport حاضر خويا ما تحكي. والتذكره الاخير. بالله خلينا نعملوا بس التذكرة الاخير. والله كي تجري وداخل في المطار. صحيح، ومن بعد تقول لي caméra cachée باش في. لا لا، ولا تمشي معنا، قلت لك سوسة واحد تمشي مع الاخرين. انا مشيت لروما راني قبل. روما باهي، روما. مع باهي، مطار روما باهي، عملت فيها escale. هبط من ايطاليا. ليه l'Europe يا تعديت فوق عملت فيها. لا لا، جاي خويا تعمل معنا ماشية باهيه وتشوف تشكيله ونعملوا خويا. خويا. par contre كندا. كندا جيت خويا مرتين، يظل صاحبنا ما جاش. كندا عملت مرتين مونريال، مرة 2024 ومرة 2021. فما طلعت وقتها مع الفا WMD و شكون ياخذ، بعد طلعت مع السور زاد، donc peut-être نعاودوا نرجعوا ان شاء الله كندا. كندا ليه؟ كندا برشا توانسة اخويا، برشا. فما communauté هيدي مونريال ما تصدقهاش راه. مونريال. يا ودي سان كاترين وشيربروك راك تبدا تدور غاديك بالحاجة كول. صح اخويا. معناها ماشية وتولي باريس، نحكيو على توانسة ب nombre كبير برشا الحقيقه. كندا. وكبيره اخويا وكبيره. باريس، خلينا نعطيكم exclusivité باش يبدا العباد في بالها. باريس باش نجيوكم ان شاء الله في Tunis sur Seine le 4 juillet. هاكا في بالكم توا اخويا، عطيتك date exclusive من توا باش يبدا العباد في بالها. باش نجيو في جويليا، فما ربوع خويا، اسمعني، canicule خويا، مريول الخلعة وتبدا في السين. ما فيش. وما نشفى. ما فيش خويا. يا ولا حويل، يا ولا حويل خويا، خلينا نبداو بتونس ساعة. نبداو. سرحت بيا خاطر حليت لي عيني ياسر برلين وروما و tour du monde. عباد ليه juste العباد باش يحضروا اللي في ال live، يقولوا العباد باش يبدا ناس في ما تعرف عليه جوبا، فما عباد تبدا تبرمج من توا على المرواح. انت كي تقول له من توا يولي يقرا حسابه على المرواح وقتها ويحضر. تو فما عباد حضرت في بلايص، انا في باريس تقول انا روحت لتونس ولا عملت ولا فهمت. donc تعطيه ال date على بكري، يعرف كل شيء، فهمت شنو هو. باهي، l'application. هذيك l'application. اه يا خويا، téléchargiو l'application هذه. صحيح. خاطر باش نعطيوكم تساكر نتاع شنيا، نتاع تونس. voilà، بالضبط، باش نبداو ببالتازار. احلى راقي. هلا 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 والله، غزر غزرها لي. واحلى ولد العواني. شكون هذا؟ راقي، راقي العواني. راقي نتاعنا. يكور مع l'Étoile. تو ولا في ريغا، لعب في l'Étoile. اللي هو صغير يلعب في l'Étoile، توا في ريغا في لاتفيا، خرج لاتفيا. لاتفيا تعيش ب 2 اورو. شيخ في لاتفيا. لاتفيا شيخ اخويا. تحب concert في لاتفيا؟ عندنا نصور، نعملوا live وحدنا في الدار. عندنا le 7 août في لاتفيا، عندنا الشهر. لاتفيا 12 تونسي نصور، هذيك هي، ما فما شيء. مش 12، même pas. احلى راقي، شنو جيت؟ اه، هاو باش نفسر لك كيفاش l'application هذيك، معناها اللي يربح ticket تجي غاديك، donc علاش لازم يهبطوا l'application؟ يهبطوا يعملوا compte بال mail نتاعو. voilà. مش كي انت تحط ال mail نتاعو يلقاها في. صحيح، هذايا هو، donc لازم يهبطوا l'application هذيك. اه يا خويا. يعملوا inscription، يعملوا كل شيء، حط لهم باش يجي اسمه غاديك. تونس، شنو نعطيو giveaway تونس؟ بلي خلينا نعمل story، عملنا تهبط تصويره كذا، جماعة الانستغرام بالقماع لازمتهم. ربي نغني يعني. باش نعطيو deux tickets في بلتازار le 27. حلوين ياسر. باهي، العباد اللي باش تجي باش يحضروا خويا بالحق. live 4-1، 4-1، عندك كل شيء، الاخبار الكل موجود. امريكا، امريكا، شو فما الاولاد في الشرق الاوسط؟ تعطيونا ايش قاعد يصير امريكا اللاتينيه. فلسطين ولا مش يلا. voilà، deux tickets بالتازار باش نعطيهم gift، donc لازم يدخلوا. الاولاد، هذيك l'application تهبطوها باش اللي يربح ال ticket نتاعو يلقاها غادي، ونقابلوه ان شاء الله le 27 مارس. 27 مارس. باش تلقاو القوباوي غادي. جوبا باش يجي غادي وباش يعمل live exclusif مع ال artistes الكل ومع ال public، وعنده بلاصة نتاعو باش يجيو تحضروا خويا. نحب نزيد فاز، ما نعرفش كان تسمحوا لي، معناتها المنظمين مثلا نختاروا كعبات من العباد اللي باش يحضروا يطلعوا معايا live في الكيك، عمري ما عملت. اما نتصور هذا ربخه اخرى. هذه باش تاكل بعضها. هي ربخه، كيفاش تختارهم انت غادي؟ ما نعرفش، اما جاتني في فكره، جاتني في مخي الفكره. باهي. عمري ما عملتها، حتى طلع معايا من الشبيبة العباد باش تجي لل concert لما لل live يطلعوا معك في ال live. نختاروا زوز منهم. يجيو يطلعوا في ال live. يطلعوا معنا في ال live، كلمتين خفيف نظافه. يحكيوا عن ال expérience نتاعهم، ال artistes، الحياه، الدنيا كذا، الدنيا والاجواء. باهي باهي على الاخر. اول مرة باش تصير هذه خويا. باهي على الاخر، حلوة الفازة، هي ريت كيفاش تتلم الحكايه. والله هكاك ركبت، هاي ركبت. باهي على الاخر. برا story الاولاد، اردا يا جوب، اردا ماركة الخامس، هاك اردا يعطيك بالبونتو زاد شكون. لا بلي العباد قاعدين يحطوا في منزل بورقيبة وقروان وبرشا بلايص في تونس. ان شاء الله الحقيقة ربي يسهل ولاد، كان في الصيف نعملوا عليكم طلة. تو bientôt البرنامج نتاع الصيف نتصور بعد العيد الكبير. صيف. هو الصيف نعطيو البرنامج البلايص، ماذا بينا راهو نحن نجيو للبلايص الكل باش العباد يبدا في بال، خاطر فما عباد في بالها تقول لك شبيك انت جيت للجابس وما جيتش للصفاقس وما جيتش. نحن والبرمجة وين نحن نتحطوا. برشا ظروف لازمتها تتلم. صحيح، باش انت تكون موجود. ان شاء الله نجيوكم الصيف هذايا، نتصور الحقيقة برشا تراكات نتاع live باش نشنعوها بالكدا. الشبيبة، مانيش وحدي الليلة في ال live، بحذايا المدرسة بيدها، ال Empire بالأحسن. لا وسهلا. الو الو. وينك؟ يا ميجو، دخلتوا علينا، عندنا giveaway تو باش نعطيه خويا زوز ساكر الحس event في تونس. في بلتازار le في 27. بلتازار le 27، دخلتوا علينا زوز ساكر giveaway باش تلقاونا موجودين. الشبيبة، مانيش وحدي الليلة في ال live. وينو؟ ويا راهي فيروس هذا، يرد بالك منه. نتصور باش تشد هذا، تبقى قاعد وحدك. والله قسم عبيت في الشارع هبلت. حصة هو هذا l'événement، خلينا نبدلوا لهم نسويتشيو لهم الواحد تتفرجوا معنا. هذا l'événement، اللي يحب يدخل، كان ما ربحتش bien sûr تنجم تشري على روحك. Voilà. وكان ما تجيش شفوتك، وانتم ما تعديوهوش live ها؟ ما يتعداش live، انا نحب العبد يجي يعيش l'expérience. اي مش كيف تبدا قاعد في الدار. لا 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 لا، انا نحكي لك راهو كي جاها في بالك تولي له دوده او drogue، ما عادش يجم يبطل. يولي ديما يلوج انا على نحكي لك فما عباد عندهم 10 سنين يجيوني تو لل live، يعرفوا غناياتنا راهو، ونجي والراي يقول لي كل مرة نفس الشيخه، وانا partager ونهبط بحذا العباد ونقابلهم. او ميغال، الو الو بالحيا يا معلم، oui. سلم عليهم قالوا دلوها الخو. يلا. ضحك عليك. ليه كيرث donc خويا برا، هاي نبداو. وين الشباب؟ حاضرين؟ الرجلة هبطوا ك l'application، عندكم ال lien الاول نتاع Apple Store هذايا والاخر Play Store normalement. ملا الحصان، merci beaucoup خويا، عندي ادمينات كل شهر. الأولاد، في المدينه، في الياسمينات. الو الو. ما تروحش ما تروحش، باش نقلب يا الولاد. احلى سليم، ميرسي يا سليم وميكو بالزنار. لا لا، هذه كي تدخل على جنب. صحيح، نتاع لطفي بوشنيخ دايما. يبدا بابا الغالي. بابا الهادي. يعني لطفي بوشناق راهو حاجة اخرى باش نبداو متفاهمين. حاجة اخرى بالطبيعة. عملنا معاه track انا و WMD ولطفي بوشناق اسمه نبني ال track، ما عادش العباد تفرجت فيه ولا؟ هبطت، c'est bon. هبطت، هي موجود، كان تنجم تحط لهم ال lien نتاعو الحقيقه. يوتيوب موجود. اي موجود على اليوتيوب، هبط عنده 3 سنين هذوليك، اسمه نبني Empire لطفي بوشناق و WMD، تلقاه، voilà هذاك هو. اه تفرجت فيه.